ما هذا الذي تدعون إليه يا رجل؟ ماذا تقول يا رجل؟ أنترك عبادة عشتار إلهة آبائنا وأجدادنا ونعبد إلهك؟ نحن ندعوك لتعبد آلهتنا. لن نؤمن بإلهك يا يونس، أتسمع؟ لن نؤمن بإلهك. ائتنا بالعذاب الذي تتوعدنا به. أحس يونس باليأس من قومه، وامتلأ قلبه بالغضب عليهم لأنهم لا يؤمنون، فخرج غاضبا من هذه القرية. ذهب يونس إلى شاطئ البحر، وقرر أن يركب سفينة تأخذه بعيدا عن هذه القرية. لم يكن الأمر الإلهي قد صدر له بأن يترك قومه، فظن يونس أن الله لن يعاقبه على ذلك، وغاب عنه أن النبي مأمور بالدعوة إلى الله فقط، وليس عليه أن تنجح الدعوة أو لا تنجح. ماذا تريد أيها الرجل؟ فأعرب يونس عن رغبته في الرحيل معهم على السفينة. ادفع أولا أجرة السفر. صعد يونس إلى السفينة بعد أن دفع ما طلبه صاحبها، وجلس وحيدا شاردا متفكرا في حال قومه الذين تركوه غاضبا بعد أن فشل في دعوتهم إلى الحق. لقد صارت العاصفة في غير وقتها المعهود. خففوا أحمال السفينة وافرحوا ما عليها من أثقال. هيا هيا. سيدي، إن على السفينة رجل خاطئ، وبسببه ثارت العاصفة. فنجري قرعة على الركاب، ومن يخرج اسمه يلقى في البحر. كان يونس يعرف أن هذا من تقاليد السفن عندما تواجه العواصف، وهو تقليد وثني غريب. وبدأ بلاغ يونس والحوت، فها هو ذا النبي الكريم يتعرض للخضوع للقوانين الوثنية التي كانت تعتبر أن للبحر آلهة تطير، وأن للريح آلهة تطير، وأنه لا بد من إرضاء هؤلاء وهؤلاء. وساهم يونس كارثا، فوضع اسمه مع أسماء الركاب، وأجريت في القرعة، فخرج يونس ابن متى. وأعيدت القرعة مرة ثانية كما هي العادة، فخرج اسم يونس، وأجريت مرة ثالثة، وقبطان السفينة يقرأ اسمه للمرة الثالثة. يونس ابن متى. انتهى الأمر، وتقرر أن يلقى بيونس في البحر. وساعتها أدرك يونس وهو يعتدي هذه السفينة أنه قد تسرع حين ترك قومه. ألقوا بيونس ابن متى في البحر.